السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله رايحين نحضر مع بعض حلوة المنقوشة. كنا سبقنا وحضرنا هذه الحلوة من قبل، لكن اليوم إن شاء الله راح نعاود نقدمها لكم بطريقة تزيين راح تكون بسيطة، والنتيجة إن شاء الله راح تكون جد رائعة. نتمنى إن شاء الله الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. أما فيما يخص المقادير راح نحتاج 375 غرام من الفرينة أو الدقيق الأبيض اللي هي 3 أكواب. نحتاج ايضا 40 غرام من نشاء الذره اللي هي 2 ملاعق. عندنا ايضا 7 غرامات من الفانيلا، 5 غرامات من الخميره الكيميائيه، وراح نحتاج رشه من الملح اللي هي 2 غرام، حبه بيض، 165 غرام من خليط السمن والزبده. كما تقدروا تستعملوا كامل الكميه زبده او مارغرين. وراح نحتاج ايضا القليل من المزهر. نجوز الان نشوفوا طريقه التحضير. راح نبدا بسم الله في طريقه التحضير. في الاول راح نعاود نغربل المواد الجافه. راح نحط الكميه تاع الفرينه، راح نضيف عليها الملح، الفانيلا، وكميه الخميره الكيميائيه اللي هي نصف ملعقه، مع كميه المايزينا. راح نعمل حفره في الوسط. راح نضيف خليط السمن والزبده مع كميه من الماء اللي يكون سخون. نضيف ايضا كميه من المزهر. نعاود نحركهم في الوسط مليح، ونضيف عليهم حبة بيض. الماء تاعنا يكون سخون لكن ما يكونش يغلي، يعني لاحظوا كي نحطوا صبعنا لداخل في الماء نتحملوا درجة الحرارة. نضيف كمية أخرى من الماء هكذا. غير نتحصل على العجينة نتوقفوا، يعني ما راحش نعجنها. لاحظوا القوام كيف يكون، يعني العجينة تاعنا تكون طرية ما تكونش متماسكة. نعاود نغطيها بكيس بلاستيكي وراح نخلوها جانبا ترتاح 15 دقيقة. فيما يخص الحشو راح نحتاج 200 غرام من اللوز او الكاوكاو اللي نكونوا محمصينه، لكن حمصوا الصفر فقط، ما تخلوش يتغير لون بزاف. هنا عندي 2 كوب. راح نضيف عليهم كميه من القرفه. اللي ما يحبش يستعمل القرفه تقدروا تستعملوا الفانيلا. وعندنا ايضا 50 غرام من السكر اللي هي 2 ملاعق يكونوا معمرين مليح. نعاود نحركهم مع بعض. راح نضيف ايضا 1 صفار بيض. اللي ما يحبش يستعمل صفار بيض تقدروا تستعملوا 20 غرام من السمن او الزبده. وراح نفتح صفار البيض بالقليل من المزهر، لكن ما تكثروش المزهر بزاف، استعملوا كميه قليله فقط. لاحظوا القوام اللي لازم تحصلوا عليه، يعني ما يكونش طري بزاف وما يكونش متماسك. الان راح نزيد نعجنه حوالي دقيقتين فقط حتى نتاكد انه السكر ذاب. نعاود نغلفوه بكيس بلاستيكي وراح نخلوه جانبا. بعد ما ارتاح العجين راني شكلته كريات، وزن الواحده 35 غرام، والحشو الوزن تاعو 15 غرام. يعني هذه الكميه تاع العجين مع الحشو راح تمد لكم 22 حبه. راح نبدا بسم الله في طريقه التشكيل. راح نحكم العجين نحطوه على كيس بلاستيكي ونعاود نغطي عليه. يعني هذه الطريقه راح تسهل عليكم العمليه بزاف، احسن من انكم تستعملوا الحلال. ونحكم الحطبه تاعنا ولا اي وسيله تكون عندكم ونضغطوا عليه شويه فقط في الاعلى. هذا القدر هكذا كافي. نعاود نحكم الحشو وراح نخدمه على شكل مثلث. يعني اذا حبيتوا هذه المرحله تخدموها بالطابع تقدروا تخدموها بالطابع او القالب اللي يكون شكل المثلث، لكن المثلث لازم يكون صغير ما يكونش كبير بزاف. هكذا. وراح نحطوه في الوسط. نعمل مسحه خفيفه فقط تاع الفرينه في الاسفل، ونعاود فقط نرفع الجوانب هكذا ونلصقوهم في الوسط. يعني هنا لازم تغلقوا العجين تاعكم مليح هكذا. نعاودو نقلبوه ونعاودو فقط نطولوا الشكل المثلث. يعني من المستحسن انكم تخدموا بهذه الطريقه احسن من انكم تحضروه يعني بالقوالب. لاحظوا المثلث تاعكم كيف يكون.
نعاود بنفس الطريقة نحطو العجين على كيس بلاستيكي ونضغط عليه من الأعلى هكذا. هذا القدر راهو كافي، يعني ما ديروهاش كبيرة بزاف. نعاود نحكم الحشو ونعطيله فقط الشكل المثلث. نحطوه في الوسط، نضغطو شوية فقط ونعاود فقط نرفع الجوانب هكذا ونلصقوهم في الوسط. نعاودو نقلبوه ونعاود نعطيله فقط شكل المثلث ونكمل نحضر كامل الكميه اللي عندي بهذه الطريقه ونغطيها بكيس بلاستيكي باه ما تنشفش. راح نبدا بسم الله في طريقه التزيين. في الاول راح نحكم المركز تاع الحبه ونعملوا نقطه في الوسط، يعني فقط باه تساعدنا في العمل. من بعد هذه القطعه راح نقسموها في الوسط هكذا، يعني هذا الخط اللي رانا نعملوا فيه فقط باه يساعدنا في العمل. غير تخدموا الحبه الاولى والثانيه تبداو تخدموا مباشره بالنقاش، يعني ما كان لا تستعملوا هذه المرحله. نزيد ايضا هذه القطعه هنا نقسموها في الوسط ونروح للمركز ونزيد ايضا هذه الثالثه هكذا. من بعد راح نحكم النقاش اللي نكون عملناه في القليل من الفرينه ونعاود فقط نقرص هذو المناطق. نزيد ايضا نقرص في الاسفل. من بعد واش راح نعمل؟ راك تلاحظوا في هذا الخط راح نعمل خطوط تكون موازيه ليه. بسم الله هكذا. ونعاود بنفس الطريقه نقرص في الجهه السفليه ونعاود نقرص في هذو المناطق اللي في الوسط هكذا. نعاود فقط نوقفوا الخدمه تاعنا شويه. زيد ايضا هذه المنطقه اللي في الاسفل نقرصها بنفس الطريقه. لاحظوا الشكل تاعها كيف يكون. نزيد ايضا هذه المنطقه هذا الخط نعملوا خطوط تكون ايضا موازيه ليه. نزيد ايضا نقرصوهم في الاسفل هكذا. ونعاودوا نوقفوا الخدمه تاعنا مليح في هذه المناطق اللي يكونوا في الوسط. بقات الان اخر نقطه نكمل ايضا بنفس الطريقه ونزيد نقرص ايضا في الاسفل. يعني كما راكم تلاحظوا الطريقه تاع التشكيل ماهيش صعيبه، بمجرد انكم تخدموا الحبه الاولى والثانيه يعني راح تجريتكم وتخدموا بكل سهوله. ونزيد ايضا نقرصها في الاسفل. في الاخير راح نحكم حبه لوز اللي نكون وضعتها في القليل من بياض البيض ونحطوها في الاعلى، لكن ما تضغطوش بزاف، شويه فقط. راح نكمل نحضر كامل الكميه اللي عندي بنفس الطريقه. بعد ما نكملوا نجهزوا الحلوى تاعنا كامل بهذا الشكل، نخلوها جانبا ترتاح ساعتين ولا ثلاثه، يعني حتى ينشف العجين. من بعد نبدا نقلي فيها في الزيت اللي ما تكونش سخونه بزاف، يعني الزيت ما تخلوهاش تسخن بزاف. ونبدا نرمي في الحلوى هكذا ونخلوهم يطيبوا على نار تكون اقل من المتوسط. هنا غير نلقاهم تحمروا واللون تاعهم تغير نبدا ننزع فيهم. ونبدا نعسل فيهم مباشره وهما سخونين، والعسل تاعنا لازم يكون بارد وثقيل. هذه هي النتيجة النهائية للوصفة تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله
الشكل النهائي اللي رايحين تتحصلوا عليه. يعني كما لاحظتوا هذه الحلوى رانا قليناها اليوم، كما ايضا تقدروا طيبوها في الفرن، لكن اذا طيبتوها في الفرن استعملوا 185 غرام من خليط السمن والزبده بدل 165 غرام. لكن للامانه الشكل واللون تاعو كي يكون مقلي احسن من انكم تطيبوه في الفرن. يعني لاحظوا الشكل تاعها كيف يكون عن قرب. بسم الله ما شاء الله. يعني الحلوى تاعكم راح تكون تذوب. ولاحظوا ايضا الحشو كيف يكون معسل. هذه هي النتيجه النهائيه للوصفه تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله انها تكون نالت اعجابكم، ونتمنى ايضا انكم تجربوها. والى الملتقى في وصفه اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.